تايسون أو محمد ممدوح. محمد ممدوح هو من أفضل الممثلين في الألفية الجديدة من وجهة نظري، وأفضل ممثل حاليا مناصفة مع العبقري ماجد الكدواني. ففي الحلقة دي هنتكلم عن الموهبة الفذة، الموهبة الغير عادية، موهبة تايسون أو محمد ممدوح. فليه محمد ممدوح أفضل ممثل في الوقت الحالي؟ السلام عليكم، أهلا بكم في برنامج الفيلم. انزل بالتتر يا ابني. عايز افتح محل مخبوزات وعايز اعرف ايه الاوراق المطلوبه بالظبط. تقول اسم محل ايه؟ مخبوزات نجوى. معلش سؤال بس، اشمعنى نجوى؟ اسم امي. بعتذر بالاسم ده. بس يا عم حضرتك اكيد يعني عملت دراسه نجوى عن الام. طبعا حضرتك بقى في محل المخبوزات ده هتبيع سميت وبسكوت محشي نجوى. لا. تعالوا مع بعض كده نفهم ونحلل موهبة الراجل ده، اللي من وجهة نظري انه كمان 10 او 15 سنة يبقى من اهم الممثلين اللي ليهم حصيلة افلام ومسلسلات كبيرة. وده راجع لاختيارات محمد ممدوح اللي انا شايفها اختيارات رائعة الحقيقة. كل اعماله او معظمها هتلاقيها معلمة معاك وما بتزهقش منها. والراجل في بدايته او لحد الان هتلاقي مشاكل في النطق عنده او حاجات ساعات بيقولها ما بتتفهمش، فده يأكد لك انه التمثيل بالنسبة له فيه عقبات لازم ياخد باله منها ويطورها، وده اللي هو شغال عليه دلوقتي واكيد كلنا لاحظناه. لكن بكل تأكيد هو افضل اداء تمثيلي في كل الفنانين اللي موجودين دلوقتي. وهقولها تاني من وجهة نظري، زي ما كلنا عارفين طبعا بداية محمد ممدوح كانت في المسرح. وبالنسبة لميلاده فمحمد ممدوح اتولد سنة 81 في الكويت. ما علينا، محمد ممدوح في بدايته اشتغل وطلع مشاهد صغيرة في أعمال زي أول مسرحية ليه أهلا يا بكوات ولحظات حرجة وحكاياته بنعيشها. وبدأ يخطف الأنظار لما شارك في قهوة سادة، مسرحية طلعت نجوم كتير أبرزهم محمد سلام مثلا. وسنة 2009 لما جم يختاروا الزرازير ولاد عبد الملك زرزور اختاروا محمد ممدوح من مسرحية قهوة سادة دي، وخد دور عبد الملك زرزور. الدور كان صغير جدا، ما تقدرش تحكم على الممثل ده كويس ولا وحش، بس انت شايف حاجة في الناس دي، شايف موهبة ويتقان في الدور اللي بيعملوه، اللي بقوا دلوقتي من اهم ممثلين مصر زي سيد رجب مثلا، اللي من بداية ظهوره على الشاشة في دور المعلم سراج ده. وانت عارف ان الراجل ده كلامه قليل بس الموهبة باينة برضه. ونفس الكلام على خالد كمال ونضال الشافعي اللي كان دوره اكبر شوية. ما علينا، خلصنا من ابراهيم الابيض، شارك في الكبير قوي بدور القط في اول جزء خالص، فاهم، سنة 2011 اول دور طويل ليه شوية. او يعتبر الدور الثاني شخصية حمادة اللي عمل فيها ممدوح كوميديا اكتر من رائعة في فيلم بيبو وبشير، واضاف للفيلم جامد. ومن هنا بدأ تايسون يبقى دور تاني ويشارك سنة 2013 في المسلسل الجميل اللي كان عامل ضجة ساعتها نيران صديقة، اللي ساعده على الانتشار اكتر واكتر ويستحق الحقيقة الانتشار ده. شخصية حسين يعقوب دي هي وش السعد على تايسون، لانه بعد الشخصية دي والمسلسل ده بدأ يخش في الجد في اعمال زي موجة حارة والفيلم القصير الاكتر من رائع فرش وغطا والحفلة وتحت الارض وفرق توقيت، ودوره الجميل في المسلسل الاندرريتد جدا امبراطورية مين. ويشارك في ملحمة الفيل الازرق بشخصيه سامح زيدان اللي ساب فيها ممدوح بصمه برضو. اللي فات ده بقى كان بولتي واللي جاي كله جمبري. من بدايه سنه 2015 محمد ممدوح انتشر اكتر واكتر، كان بيشارك في اعمال ناجحه جدا ساعتها، فده ساعده على الانتشار. وزائد كل ده تنقية الادوار اللي بيقدمها، هو ده بالنسبه لي سر نجاح محمد ممدوح. عد معايا بقى محمد ممدوح عمل كام عمل في 2015 وكام عمل ناجح ومعلم معاك لحد دلوقتي. عمل مع نجم الكوميديا محمد هنيدي فيلم يوم ملوش لازمه شخصيه سامح. نار يا سامح بقى يا اخي بطل تفكر عشان بطل. هو احنا في الاول طلع بعد كده بيع. طب بص اطلع فوق شويه يا سامح، الله يخرب بيت شورتك المهببه. والدور اكتر من رائع في فيلم ولاد رزق بشخصيه رؤوف حمزاوي. ليفل التمثيل هنا عالي قوي من محمد ممدوح، واداء رائع وافضل اداء في الفيلم كله بالنسبه لي. ويعمل مع عمرو يوسف ظرف اسود، ويعمل دور رائع في المسلسل الجميل طريقي بشخصيه سيد. عمل دور الاخ اللي ما بيتحملش مسؤوليه النسوانجي السكري، وبتشوف اداء منه في مشهد الطوبه وهو ساجد على الارض في مشهد ولا اروع. ممثل مستحيل يكون اداؤه وموهبته دي عاديه، ممثل رائع. يا رب والنبي يا رب بلاش دليل سامح يا رب، يا رب انت بتقبل ده خلاص. اوعدك يا رب، اوعدك هتغير خالص والله.
واحد تاني خالص. ويعمل شخصية محمود العراقي في شد أجزاء ودور علاء في تحت السيطرة، ويعمل سنة 2016 تجربة كوميدية رائعة في فيلم كبك كل يوم. ازيك عامل ايه؟ انت يا بابا ايه الاخبار؟ خالد عادل فوزي؟ سلمى انت مراته؟ تعالي سلمى مالك سلمى من بعيد لبعيد كده ينفع اسمه سلام برضه؟ وبعدها يعمل الدور الأقوى بالنسبة لي لمحمد ممدوح، شخصية أمين في مسلسل جراند أوتيل. أداء استثنائي من محمد ممدوح في هذا الدور، شخصية أمين الطيبة الهادية اللي لما اكتشف خيانة زوجته في مشهد ولا أروع، وإن المشهد ده كان مكتوب في السيناريو إنه المفروض يجرها من شعرها ويضربها، بس محمد ممدوح قال لهم إن دي مش شخصية أمين، وعلشان تمشي كويس مع المسلسل إن هو لازم يعملها، فعمل المشهد الرائع ده. اللي بيشني ده تايسون، اللي كان محمد ممدوح عشان احنا متعودين نقول تايسون. ده قمر ده قمر ده قمر. هو اللي كان شايل همه جدا، لان في الاول المشهد ما كانش مكتوب كده. اكيد والله العظيم. قولي لي كان مكتوب ان هو المفروض بيضربني بالقلم بيشدني من شعري وبتاع، فهو راح قال لهم لا ده مش امين، انا حاسس ان انا هتفرج عليها وهشيلها بالراحه جدا وهشيل البيبي بالراحه اكتر بس انا طبعا، وده طبعا برضه مرونه من عبد الله تامر حبيب ومحمد شاكر طبعا، بان هم يستوعبوا ده. امين مش هيعمل كده، يعني مش ده رد فعل امين على حاجه زي دي بالذات، ان عشقه اللي هي ورد مش برضه مهما كان مش ده، وبكل بساطه وبكل طيبه هيودي حاجه لصاحبها. بيعمل المسلسل الرائع لا تطفئ الشمس، والراجل خلاص كل عمل بيقدمه انت بتثق في اختياراته وفي ادائه، واللي بيبهرك عمل ورا التاني. انا مستنيها كده هيرجع ونرجع لك كل حاجه زي ما هي، صح؟ يبقى لازم ايه العكننه؟ طب ده حتى ما كانش يكره حاجه في حياته قد العكننه. ويعمل في نفس السنة 2017 الفيلم الكوميدي الرهيب بنك الحظ. هنا بقى الدور كوميدي، وانا من الناس اللي بتعشق محمد ممدوح لما بيعمل كوميدي. فيلم جامد، ودور صالح ده هيفضل عايش معانا. تقول لي اسم محل ايه؟ مخبوزات نجوى. معلش سؤال بس، اشمعنى نجوى؟ اسم امي. بعترف بالاسم ده. بس يا عم حضرتك اكيد يعني عملت دراسه نجوى على الام. حضرتك بقى في محل المخبوزات ده هتبيع سميت وبسكوت محشي نجوى. لا طب انا اسف. تاسف على ايه ولا ايه؟ تفهمني انا يا حيوان، تفهمني ابنك. يعني انت اللي فاهم قوي. ايوه ده اسمه زور امان، ده تعمله كده بكافئ. ويعمل في نفس السنة بهجت في بشتري الراجل، وصابر أو محمد صابر فيلم الخلية. الدور اللي عمل في محمد ممدوح ميكس ما بين المشاهد الجد اللي قدمها بطريقة رائعة ومشاهد الكوميدي اللي قدمها برضه بطريقة تحفة. هو محمد ممدوح عموما بيليق في دور الضابط جدا أو أمين الشرطة أو أي حاجة ليها دعوة بالحكومة عموما، بيقدم أداء خاص بيه في نوعية الأدوار دي. كده الله يخرب بيتك يا شيخ، الله يخرب بيتك. تعالوا لك ليه؟ عايز عربيه؟ هجيبها لك. ويعمل في نفس السنة الأصليين يا مروان حامد بشخصية الرجل التاني، وسنة 2018 يعمل أداء أندر ريتد جدا، شايف إنه مش واخد حقه تماما، وهي شخصيته في فيلم عيار ناري شخصية خالد أبو زيد. أداء زي ما بقول لكم كده استثنائي. ويعمل بقى في نفس السنة دور رائع أيضا ما يعرفش يعمله غير تايسون، وهو دور السيرفيس في فيلم تراب الماس. وعلاقة الشخصية دي بالدب اللي تحسه إنه واخد كل مواصفات وتفاصيل الدب وحاططها في هذا الدور الرائع جدا، وهذا الفيلم الجبار. في تراب الماس السيرفيس هو تقريبا الشخصيه ما كانش ليها حوار، هو شبه ما كانش بيتكلم. هو اول مشهد ليه جاب الورقه دخل حطها قدام طه، خبط عليها خبطتين، فقال له ما ينفعش ده جدول، خبط خبطتين تانيين، قال له مش هقدر اساعدك، خبط تاني مره وراح شده. فهو اداني احساس ان هو دب، هو ما بيتكلمش يعني. بالظبط، هو في منهج تمثيل ما يعني ليه علاقه بان انت بتستعين بانك بتشوف مواصفات الشخصيه وتقربها على اقرب كائن حي، وتشوف صفاتها ايه وتحاول
تعرف تشوف هل ينفع ينطبقوا على بعض ولا لا. فانا كنت شغال بالمنهج ده مع استاذ مروان في تراب الماس على شخصيه الدب. نعمل سنة 2019 مع السقا مسلسل ولد الغلابة، الشخصية من أشهر شخصياته وهي شخصية ضاحي. هنا تايسون وصل لقمة أدائه التمثيلي فهذه الشخصية اللي كلها شر، وأصعب أنواع التمثيل بالنسبة لي هو إن الممثل يعمل شخصية عكس شخصيته تماما وينجح في ده. هو ده اللي عمله الممثل الجامد جدا محمد ممدوح في شخصية ضاحي. بص يا ابو جهل ده اتعلم وانت صبري فاهم. عيسى فوق لحالك، فكر في امك واخواتك، فكر في نفسك وانت قاعد في الحبس، فكر في الفضيحه قدام اهل البلد ونصايبك. ويعمل ولاد الرزق الجزء الثاني واللي اداؤه فيه برضه ما يقلش عن الاول، ويعمل دور رائع في دراما رمضان 2019 بمسلسل قابيل بشخصيه طارق كمال. اداؤه هنا من وجهه نظري تفوق على محمد فراج. كل ده احنا لسه في 2019. ولقيتني هناك انت ما بتحبش تروح، انا قلت لك 100 مره ما تزورنيش. بتدور عليا ليه؟ ما انا جنبك اهو. وبعد كده يريح تايسون في 2020 وينزل في 2021 بمسلسل لعبة نيوتن بالأداء الأكتر من رائع ده اللي قدمه في شخصية حازم. أداء رهيب من كل طاقم العمل سواء منى زكي أو محمد فراج اللي عمل دور من أفضل أدواره، دور مؤمن أو عائشة بن أحمد اللي ده برضو لأفضل دور ليها. ويعمل خلي بالك من زيزي بشخصية مراد الفرماوي. قد إيه الشخصية دي جميلة وأداؤه فيها جميل جدا، والكيمياء الغير طبيعية اللي ما بينه وما بين أمينة خليل. وقدر يعمل دور البنات كلها تحبه فيه مع إنه مش جان ولا أحمد عز، بس ممثل يعرف يتلون ويتجسد على أي شخصية بيقدمها. ما تحسوش إن غريب عنك، تحسه إنه جارك كده. إنسان جميل وفنان عظيم. نرجع بقى لأعماله. يعمل فيلم المهرجانات أبو صدام وأداؤه فيه هو أداء محمد ممدوح العظيم اللي معودنا عليه على طول. و2023 يعمل عملين أروع من بعض، وش في وش ورشيد. أداؤه في رشيد ده حكاية لوحدها، جسد شخصية المظلوم اللي اتحبس ظلم وخد مؤبب من واحد تاني بعد ما خرج بقى وحش بمعنى الكلمة. فهو زي ما قلت محمد ممدوح ممثل تحسه من طراز قديم، الراجل عنده احترام وتقدير للشغلانه، ممثل بمعنى الكلمه بيدي للشغل حق. طب اطلع انا ادور عليه باش ارجع على طول، والله العظيم ابوس ايدك باش اطلع وارجع على طول ارجع لكم تاني. يا نهار اسود الوضح هو مين محمد رزق يا اما ابويا الله يرحمه. يلا بص الوضح هدور عليه فين يا باشا؟ هدور عليه فين؟ ويعمل السنه دي فيلمين، رحله 404 مع النجمه الرائعه منى زكي وشيء، وعامل دور واداء قوي برضه. انا دخلته في العيد. ومستنيين فيلم أهل الكهف وإكس مراتي مع هشام ماجد وشريكي بمعظم أعماله أمينة خليل. أتمنى إن محمد ممدوح يفضل ماشي على المستوى ده، إنه بجد فنان عظيم. وبس كده، لازم بقى لايك واشتراك والحاجات الجميلة دي. كان معكم يوسف وائل من برنامج الفيلم. انزل بتتر النهاية يا ابني.